الخير على الجميع، وإن شاء الله إفطار شهي للجميع، ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى الجميع يا رب. وهلا أدى المغرب عنا وصار شو؟ وقت ندوق، وقت ندوق الوجبة تبعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ريحة بتشهي. هاي. هاي كمان قطعة لحم. بسم الله الرحمن الرحيم. شغلة ما شاء الله على الأول، جد كتير كتير طيبة. اللحمة تبعنا. ايه.